السلام عليكم يا رفاق، في فيديو جديد مع تيام لايت. اليوم سنحرق اليوم AK دراكو المطور، وراح نشوف إذا كان يستحق 1700 جوهرة. فلا تنسوا تحطوا like واشتراك بالقناة، وخلينا نوصل هذا الفيديو ل50 like. okay ندخل نشوف ميزة ال AK المطور. okay هاد skin الاول، هاد مظهره الاول بالطبع ما يجيبوا كل لاعب راح يملكوا هاد، وهي ميزاته: ضرر 1، معدل اطلاق النار 1، وهاد التحول الثاني ليعمل لك اعلان القتل، وهي سماته الجديدة. okay هاد المظهر الجديد راح يعطي لك أجنحة. تخيل انك كنت تعرف Free Fire، اظن انك هاكر. okay تأثير الضرب، لما تضرب حدا يظهر هاد ال effect، هذا راح يبين effect صغير بس هو احلى. شفته في كتير فيديوهات fire. وهاد تطوير السومات، وهاد ال level الخامس اللي عنده تأثير القتل مراحله كتير والله بصراحة انا يعجبني. وتأثير اطلاق النار اللي يعطيك شارة زرقاء. وهاد AK الجديد لما، وهي ميزاته، طلع تضرب الثلج يضيفك نقاط ضرر، اذا دمجت 45 راح يزيد الضرر حتى 60. okay هذا المظهر الجديد اللي زاد له من كل شيء، كل لون بنفسجي. وهي رقصة أسطورية كتير. هلا صراحة يا اخوان هاد أول skin مطور نزل باللعبة. راح نجي أول سكينات المطور، خاصة هو أول سلاح في اللعبة. okay ندخل الآن ونحرقه. أنا يا اخوان لفيت لفتين، أنا لفيت لفتين في ال AK وما دالي شيء، دالي كل شيء مؤقت. okay يلا نبلش اللفة، حنقول اللفة الثالثة. okay اللفة الثالثة. okay تخيل يطلع لي اسودي. لماذا أعذب حالي؟ أتحداكم يا اخوان إذا جبت هذا ال AK بآخر لفة، اكتبوا لي في التعليقات. okay لا تغشوا تروحوا آخر الفيديو. okay let's go. طلع لي ال boot، ال boot حلو كتير بس كان بدي الجاكيت، الجاكيت الأحلى. okay let's go. طلع لي البنطلون، اوه طلع لي والله fire منه. هذا الصوت من سكينة أحلامي. okay كان بدي اجيبه بس اعمل شو اعمل بهاد، شو اعمل؟ okay ماني استعمل اصلا. يا جارينا شو هاد؟ يا جارينا يا جارينا شو اعمل بقندس، قندس غبي. صح ذهبت كل جواهري. okay ذهبت كل جواهري، كل ما جمعت وراح. ما علينا، بس يستحق. okay يستحق، هاد skin خرافي كتير. okay الان نروح نطوره بالتوكنات اللي جبتها في متجر ساكورا. ليس ساكورا، ساكورا. okay نطوره. يا let's go. ها هو اعلان القتل ال fire. okay نزيد له الصوت. okay الاجنحة، الاجنحة. هاد fire كتير، هاي اللقطة لقطة اسطورية كتير يا اخوان. okay هاد تأثير الضرب. okay هو تأثير الضرب ومعدل إطلاق النار والضرر سمت. وهيك يا اخوان ما تبقى لي شيء، ما تبقى لي توكنات ولا جواهر، فلهيك راح نستعمله هيك، راح نعمله تزويد. شوفوا طلع من ال AK noob صار الى ال AK ال pro. Okay let's go. انا ماني متخيل انه يكون عندي skin مثل هاد في خزانة سلاحاتي. Okay خلينا ندخل game clash squad ونشوف اذا كان ميزاته حقيقية او لا، او كان ماكينة headshot كما يقولوا الجميع. Okay خلينا ندخل game clash squad، راح نمرر شوي اللقطات. Okay دخلنا على ال game، راح نشوف اذا كان يمكن نجيبه one tap. Okay okay طيب حبيبي، اوه let's go. طلع طلع لل effect القتل. Okay انا لازم ابقى بعيد. Okay لاني ما عنديش سلاح قريب ولازم استعمل فقط ال AK المطور. هاد وهدف الفيديو. لازم ألعب بالمدى المتوسط أو البعيد. هذا هي هو ال AK. okay، بلعت بلع hit. كيف بلع hit وهاد اثنين سرق kill ي؟ يعني على حظي هاد. okay okay okay، ابلع ابلع. okay يا اخوان، انا اقول بصراحة لازم تجيبوا هاد ال skin، هاد ال skin لازم تجيبوه لانه افضل skin باللعبة، هو اول skin نزل، فلهيك من يستطيع يجيبه لازم يجيبه، وما لازم ينتظر أسلحة تانية. يقول هاد سلاح ما حلو كتير، والله حلو، حتى ال YouTubers كتير يستعملوه، بس يفضلوا ال SCAR. okay، يحبوا أكتر ال SCAR، حتى لو كان ما عندي ال SCAR راح استعمله. وهيك وصلنا لآخر الفيديو، نراكم في الفيديو الجاي.